توته الحفناوي. تعالي يا وليه كركوبه، انا قلت لك قبل كده في فيديو قبل ده، قلت لك ايه، انا مش عايزه ارد كتير معاكي ولا عايزه ان انا اضغط عليكي كتير، عشان انت ممكن يجرالك حاجه في ايدي من الترويق اللي هروقهولك، ومش هتعرفي يا كلبه تعملي حاجه، لانك انت اللي بتشتميني الاول يا رمه، فاهمه يا كلبه. واوعي تفتكري ان انا يا بت بتهدد، يا بت خرتيته بيزدو بتاعتك دي النصابه اللي بتضحك عليكي، واللي انت بتضحكي على الناس انت وهي ما تقدرش ولا تجرؤ تعمل حاجه لاسيادها. عارفه ليه؟ لان اللي بيعمل ما بيطيرش لايفات يا وليه، فاهمه؟ انا يوم ما رحت عملت لها محضر في شهر 3 وشغلته في شهر 8 وبشغله كل فتره، بحط المرفقات عامله لها بالحاجات من على صفحتها، لازم لينك صفحتها ولازم الحاجه تبقى موجوده. اما بعد الفيديوهات اللي بعد مرفقات، اما شغل اللي انتوا بتعملوه ده التطشير، وعايزه تطيري وعايزه تعملي وبتصرفي فلوسك يا وليه يا رمه على التشهير. تعالي بقى هنا، انا جالي كومنت بتتكلمي على اهلي، على الاقل انا اهلي يا وليه رغم الخلاف اللي بيني وبينهم اهلي مش نكسين زي واحده زيك. انا ابويا لا بتاع سيجاره ولا كاس زي واحده زيك، ماشي؟ ابويا ده راجل اشرف من اهلك، اهلي انتي اشرف من اهلي انا. اوبجكشن يا ولاد، انا امي ما بتسيبش فرض يا ولاد، انا امي حجت بيت ربنا وعملت بدل العمره 2. انتي ايه يا ام سجاره وكاس؟ انتي مين؟ انتي مين على راي ستك دعاء؟ وتعالي يا وليه كذابه يا رمه لما قلتي ان دعاء عايرتك ان انتي ما خلفتيش. تعالي يا رمه اما اقول لك انتي ليه قلتي كده. انا سالت دعاء في الحوار ده، قلت لها دعاء انت معقوله عايرتي حد ما خلفش؟ قامت قالت لي لا انا ما حصلش الكلام ده. قالت لي هي لما جايه تتكلم على خرتيته بيزو، بصي يا وليه معرصه، انت كنتي عايزه كل الفيلم اللي انتوا عاملينه الحمضان ده عشان خرتيته بيزو تطلع من القواضي، بس بعزه وجلال ربي ما هتتحل من اي قضيه. مفيش قضيه ليها هتتحل، لازم تتحبس ولازم تدفع نتيجه تشهيرها بينا، ولازم تدفع نتيجه وسختها. اوعي تفتكروا ان انتوا لما تجيبوا واحد فراس دوت ولا تقولوا هو اصلا ما اسموش فراس، اذا كان هو اسمه الحقيقي كاتبان فيه اصلا. ايه مش هنصدق عينينا ونكذب ودننا وعينينا ونصدقكم انتوا يا حشرات؟ طب ما انا عارفه الليله بتاعتكم دايره كلها ليه، عشان عيالها بداوا يفهموا وبداوا يعرفوا، وده الكلام ده انت السبب. دعاء لما جت بقى تتكلمي معاها وتقولي لها ده بنتها يتيمه، طب وهي بنتها اليتيمه دي هي ليه ما خافتش عليها؟ وليه ما خافتش على اولاد الناس اللي ممكن يكونوا يتامى؟ كان في واحده في 2019 اللي شهرت بيها كان اسمها ميرنا، كانت يتيمه برضه وهي ما خافتش عليها. ما خافتش على ايلين، ما خافتش على تيا، ما خافتش على كل النسوان اللي شهرت بيهم، بغض النظر عن اللي اتصالحوا معاها اللي هم اصلا شبهها. نفس الحاجات اللي هي كانت بتعملها هم كانوا بيعملوها، نفس التشهير هم كمان كانوا بيشهروا، وكل ده في الابروف موجود، كل ده تاريخهم الاسود كده كلهم موجود. واللي تقول لك انا هشهد معاها، روحي يا حبيبتي ابروفك بيتفتح معاها، والقاضي اصلا مش هيبقى يعني ايه قاعد لكم ان انت تيجي تقولي له اصل انا في الفيسبوك، هيقول لك انت مين على راي دعاء، انت مين هيقول لك كده القاضي، انت ايه اللي مدخلك هنا وجاي تشهدي ليه؟ هو انت طلب شهادتك اصلا؟ فككم من الهري الحمضان بتاعكم ده. تعالي يا توته يا حفناوي اقول لك هي ليه قالت لك كده. لما قلت لها دي بنتها يتيمه وانتوا قلتوا مش عارفه ايه، قامت قالت لك وهي اصلا هي في البدايه قالت على تيا كذا وكذا وكذا، قمت انت قلت لها اصل تيا صغيره ما تفهمش حاجه بس بنتها بقت بتفهم، قامت قالت لك يعني هي عشان بنتي انا صغيره ما بتفهمش يبقى بنتي يتداس عليها وبنتها لا؟ انت صحيح ما حسيتيش بطعم الضنا يا وليه يا رمه يا منافقه يا كدابه يا زباله. الضنا واحد، انا واحده ما خلفتش اهو، بس وجع الشرف واحد عند كله. بالعكس الطفل الصغير ده هو حمايته على امه وابوه. بنتها يوم ما حد هيتكلم عليها وهي ماشيه في الشارع ولا وهي راحه، بنتها كبيره تقدر بافعالها تخرس اي حد وسخ لو هي محترمه، لكن لو شبه امها عادي، هي كده كده متعودين. يا وليه يا رمه يا زباله بتدافعي عن واحده شهرت بكل النسوان. التوينز اللي انت مصاحباهم دول والتوينز اللي انت عزمتيهم دول هي شهرت قبل كده باختهم البنت البنوت، كانت وقتها ما كانتش لسه اتجوزت، وشهرت بابوهم وشهرت تاني بابوهم وبعتت له نسوان شمال، ولا هو عشان البيض الممشش بيتدحرج على بعضه يا وليه؟ وزي ما هي دلوقتي انت عارفه يا وليه لما رحتوا لمين هي زقه عليه واحده شمال من اللي معاها، ماشي؟ فشغل الشمال بتاعكوا ده، طب احنا مش ملزمين نبقى شبهكم، احنا مش ملزمين نبقى شبهكم، احنا ناس حتى لو عندنا اخطاء في حياتنا اخطائنا بتاعتنا احنا ما نصدرهاش لحد،
ما بنقولش لحد تعالى معانا، ما بنوزش على حد، دي اخطائنا بتاعتنا احنا، ملكنا احنا، وعشان كده بندوس على اي حد كده بيتكلم فيها بندعكه. لكن انتوا اخطائكم بتصدروها لنا. تعالي بقى يا شمال انتي اللي بتتكلمي على اهلي يا نكسه يا رمه يا خمرجيه. انا اهلي ربوني ان انا ما اسيبش حقي، كونهم هم لما كبروا انا عذراهم في الحته دي، ما بيحبوش المشاكل دي بتاعتهم. اما انا واحده افوت في اي مشكله. فكره التهديدات والحاجات اللي انتوا بتعملوها دي تبرموها وتقعدوا عليها، عارفه؟ لان اللي بيهدد يا حبيبتي، اللي بيهدد ما بيروحش يطير صفحات. انا صفحتي بيجي عليها انتهاكات وكل حاجه متاخده، وطبعا ده حتى هنا في القانون هنا ممنوع الكلام ده. انا لايفاتي او فيديوهاتي فيها حقائق ما فيهاش تشهير. انا مش زيكم، انا يوم ما عملت لها محضر في شهر 3 السنه اللي فاتت حاطه كل حاجه التشهير بتاعتها، ويوم ما جددته في شهر 8 تاني حاطه لها برده بقيه الحاجات دي، وكل فتره بعمل مرفقات. اما انت بقى بتشتميني وبتهدديني ليه النغه ماسكه عليا حاجه يا حبيبتي، ماسكه عليا حاجه يا وليه معرصه انت؟ لا يا حبيبتي، انا لو هتحبس، وانا بقول لك اهو هتحبس في حقي اللي ما جابتهوليش الحكومه في 2019 ولغايه دلوقتي ما جابتهوليش، مش هيفرق معايا. مش هيفرق معايا، لان انا واحده مصريه وعامله محضر لواحده بتشهر بيا على ارض مصر، ماشي؟ وانا قاعده هنا وعامله لها هنا في الامارات، وعامله لها المحضر في مصر كمان ونزلته مصر، وبرده محضر مصر عشان انا ما نزلتش وما قدرتش انزل لظروفي حصل فيه ان هو وقف. فانا واحده برد لحقي، ففكك من الشغل ده. انتوا كدابين. هي واقفه حتى عماله داخله في لايف التوينز عماله تهددهم. يا وليه انت لو تعرفي تعملي حاجه لاي حد انت بتشهري بيه وعنده الادله ان انت بتشهري بيه، مش هتطيري فيديوهات. اللي بيطير فيديوهات معناه ان هو عاجز، كداب. انتوا بتشتغلوا الناس عشان تطيروا بلاويها وعشان تخفوا وتطمسوا وسختها وقذارتها، بس ما حذرتم. الناس اغلبها عارفاها، بدليل ان الناس النهارده مع كل فيلم بيحصل الناس بدأت تتكلم وبدأ الاعداد تزيد. كان الاول بيتكلم 1 2، لا بدأت الناس تعرف وسخت اغلب اللي في الحوار ده، وبدأوا يعرفوا مين النضيف اللي لو اذى ما اذاش الا نفسه، ومين الوسخ اللي بيأذي كل الناس. ماشي؟ انتوا لو تشوفوا رأي الناس فيكم هتعرفوا قد ايه انتوا حشرات وزباله. سيبك انت من الاكونتات الفيك والشير الفيك والحاجات الفيك دي، الحاجات دي كلها بزو عارفه ان انا فاهمه الكلام ده كويس قوي. بزو عارفه ان انا فاهمه حتى الشير الفيك، لان انا كنت معاها وكانت بتقعد تقول شيروا فيك عشان يبان ان عدد الشير كتير. نفس الكلام الرياكتات الفيك، الاكونتات الفيك، 13 واحده عاملين 5000 اكونت فيك. والناس النظيفه ليها عقل بتفكر. فلو شفتك يا رمه بتجيبي سيره اهلي تاني هروقك، وانت عارفه انا ما بيفرقش معايا. انا كل اللي فرق معايا وقلت انت واحده كبيره في السن كركوبه بينك وبين القبر خطوه، الله اعلم مين هيروح الاول، بس المهم ان انت واحده كركوبه وانا بالنسبه لك شابه صغيره، فاللي هو مش هينفع ان انا اهينك، وعرفت ان انت عندك امراض الدنيا والدين، بس على الاقل اعملي لاخرتك يا وليه، اعملي لاخرتك يا نكسه، يا اللي بتصرفي الفلوس على النجاسه وجايه تتكلمي على اهلي. ده انا اهلي ما بيصرفوش جنيه حرام يا نكسه يا رمه يا زباله. ده انا اهلي دول يتحطوا على راس امثالك يا زباله في حوايه، اشرف من اهلك. انا امي دي حاجه بيت ربنا. اوعي يا اشوفك بتتكلمي على اهلي يا نكسه يا خمرجيه. يا اولاد انت بتصرفي فلوسك في الحرام، والله اعلم ما يمكن جايباها من الحرام، وعشان كده بتطبلي للحرام. فما ترغيش كتير يا وليه، واعملي اللي تعمليه، اعلى ما في خيلك اركبيه. انا ليا حق وهاخده، يعني هاخده طال الزمن او قصر، انا وغيري لينا حق وهناخده، يعني هناخده. ففكره شغل التهديدات تجري هنا تجري هنا تجري هنا وتستغلي الفلوس اللي معاكي، زي ما في واحد مرتشي في ناس بتخاف ربنا، زي ما في شخصيات زباله زيك في قضاه ناس بيعرفوش الا الحق، زي ما في اشكال رمم زيك بتدعم الغلط. لا، احنا ربنا بيبعت لنا ناس بتقف جنبنا، زي ما ربنا بيبعت لايمان ناس تقف جنبها، زي ما ربنا بيبعت ناس بتقف جنبها، زي ما انا يوم ما حد في مشكلتي اتبلى عليا كان رمه زيك كده، ربنا بعت لي ناس وقفت جنبي. فانا بثق في ربنا، ما بثقش في امثالكم، وعارفه ان ربنا هيديكوا على قفاكوا قريب قوي. يلا تشاو بالكاكاو.